الكل يعلم ان هناك طريقين، طريق السلطه وطريق المعارضه والدفاع عن المكتسبات السوريه. طريق السلطه كل الشعب الكويتي يعرفونه ويعرفونه بالجهاره والتطبيق وغيره. وطريق الحق اللي سلك ابناء الكويت الوطنيين. طريق السلطه مفروش بالورود، وطريق المعارضه مفروش بالشوك. لذلك إذا كان هناك رسالة نوجهها لإخواننا في المعتقل ولشباب الحراك أن احنا ما سلكنا هذا الطريق إلا نعلم أن هناك ثمن يجب أن ندفعه. نعم هناك ثمن، ومعارضتنا ليست ثرى، ما خرجنا من أجل ثرى، إننا خرجنا للإصلاح. لذلك نحن على استعداد أن ندفع ثمن. ليش ما يعملون السلطة؟ نحن على استعداد. والكلام هذا أعتقد وصلوا لنا إخواننا المعتقلين أمس في رسالة 3 سلم الأوراق من أمام المباحث الجنائية.